السلام عليكم. احنا اليوم في الدرس الثاني خلال فترة الحجر الصحي. الدرس الثاني الدروس النظرية الخاص بالجيدو، وحنا دائما في الدار ديالنا متبعين التعليمات ديال الدولة ديالنا. بقى في دارك، إلا كتبغي بلادك بقى في دارك. الوغ حتى حنا الشعار ديالنا هو بقى في دارك، بقى في دارك وتريني، بقى في دارك وقرا، بقى في دارك وخدم. اليوم نديرو تتمة ديال الدرس الأول. ندير واحد ملخص على الدرس الأول. هضرنا على التاريخ ديال الجيدو العالمي والمغربي. غندير واحد الملخص نشوفوا أهم المحطات اللي هضرنا فيهم، وابخي غندوزو الدرس الثاني غنهضروا شويه على المبادئ والاسس ديال هاد الرياضه هادي، وابخي درس اخر غادي نشوفوا حوايج اخرين ان شاء الله الرحمن الرحيم. الوغ قلنا بان الجودو رياضه يابانيه، المؤسس ديالها هو جيغورو كانو. هاد الرجل اللي كان تزاد 28 أكتوبر 1860، وداك الشيء علاش اليوم العالمي للجيدو كيكون نهار 28 أكتوبر، وتوفى في 1938. جيغورو كانو مني كانت في العمر ديالو 17 عام، يعني بالضبط في 1877. بحكم أنه كان ضعيف فدخل بغى يدير الرياضة ديال الدفاع عن النفس، مشى دار الجوجيتسو. الوغ نديرو سميتو نكتبو. بالنسبة هذا راه درس طلب من بعض الأصدقاء، وهذا اللي قالوا لي دير لنا سبورة. قلنا جيغورو كانو، فوالا هو جي كا، يعني لو 28 1860 وتوفى في افريل 1938، افريل 1938. فدخل كيدير الجوجيتسو. جوجيتسو فوالا هي هادي كتكتب كومسا جيتسو. دخل كيدير هاد الرياضه الجوجيتسو اللي كتنقسم لجوج ديال سو ديكومبوز اون دو مو، يعني جو هي لا سوبليس، و جيتسو سي لاغ، يعني الفن اللين الا بغينا نقولوا. دخل كيدير هاد الرياضه تقريبا 5 ديال السنوات. في 1882 جيغورو كانو بحكم انه كان انسان مسالم، ما عجبوش بعض الحركات جوجيتسو اللي كانت حركات خطيره. ف طور واحد اللعبه ودار فيها تقنيات اللي في المتناول، اللي يديرهم اي واحد، وما يكونوش حال تقنيات خطيره وهذا. وفتح واحد القاعه اللي سميتها كودوكان، ودار فيها هاد الرياضه اللي اسسها اللي هي الجودو. الوغ اذا في 1882 هي كانت كرياسيون ديال كودوكان. كودوكان il se décompose en 3 mots. كتنقسم حتى هي فيها 3 ديال الكلمات. كو سي apprentissage, c'est étude, c'est enseignement. دو يعني بحال الجودو، دو سي لا فوا طريق، وكان سي باتيمون ولا هول. اذا كودوكان هي مكان تعليم الطريق. اذا البدايه الانطلاقه ديال الجودو بدات اول قاعه اللي هي كودوكان سنه 1882.
في 1889 جيغورو كانو يعني عنده واحد البرودوي ديالو خصو باش يتفرع في العالم كامل. دار واحد الجولة في أوروبا وبدا بباري فرنسا في 1889. مشى دار واحد ديمونستراسيون ديال الجيدو في فرنسا. ابخي من بعد مشى لألمانيا، مشى للإنجليز وباش كينشر هاد الرياضة باش تنشر في العالم كامل. فمشى اختار واحد الدول اللي هما غيساعدوه وغينشروا غيعاونوه على نشر ديال هاد الرياضة هادي. كان داكشي في 1882. في 1935 واحد تلميذ ديال جيغورو كانو اللي هو كاواشي حتى هو دار زيارة لفرنسا. فالجيدو كانت الانطلاقه ديالو هكا. حنا غنهضروا غير بعجاله. في 1956 كنا دابا كنديرو ملخص. 1956 كنا قلنا بان كانت اول بطوله العالم ديال الجيدو، وليت تلعبات يعني بلا اوزان، يعني الصغير يلعب مع الكبير مع هذا بلا اوزان. حتى 1957 واحد البطوله ديال اوروبا في روتردام داروا 3 ديال الاوزان. في 1965 تخياو 5 ديال الاوزان، وفي 1977 تخياو 7 ديال الاوزان. من بعد هذوك الاوزان بقاو 7 ولكن تغيروا. الوغ هذا من ناحيه البطوله العالميه. بالنسبه ل 1964 فالجيدو مشى الالعاب الاولمبيه وكان ديمونستراسيون. فوالا الجيدو كان يعني عباره عن رياضه استعراضيه. فوالا ها البرودوي ديالنا واش يتقبل ولا ما يتقبلش. بطبيعه الحال في الالعاب الاولمبيه ديال 1972 بالضبط في ميونخ الجيدو كان رياضه رسميه في الالعاب الاولمبيه. وبالنسبه ل 64 رياضه استعراضيه، يعني لي ميداي ديالو هذا ما كيكونوش محسوبين، ما كيتحسبوش حسب الترتيب ديال الدول. وبالمناسبه في 1972 كانت اول العاب اولمبيه اللي دار فيها الجيدو رسمي. وبالمناسبه شاركوا فيها 3 ديال المغاربه اللي هما مصطفى الحاج مصطفى بن الحميره والحاج بكر سليماني وتيجاني الله يرحمه. فبالنسبه للالعاب الاولمبيه ديال دوكور ما كانش اناث، في حين ان الاناث كان الجيدو سبور ديمونستراسيون في 1988 في سيول، وشاركت فيه بطله مغربيه خديجه الحواتي. في 1982 في الالعاب الاولمبيه ديال برشلونه عاد كان الجيدو رياضه رسميه يعني في الالعاب الاولمبيه بالنسبه للاناث. بالنسبه للذكور في 1972 يعني تقريبا 10 سنوات ما بين جيدو اوفيسيال كوم جو في لي جوز اولمبيك في ميونخ ماسكولين، وفي 1982 جودو يعني سبور في لي جوز اولمبيك سبور يعني اوفيسيال في لي جوز اولمبيك ديال برشلونه. بالنسبه للبطولات العالم حنا كنهضروا هكا وهكا. بطولة العالم فتلعبات أول بطولة العالم تلعبات في 1956. أول بطولة العالم كيلعبوا فيها المغاربة غنجيو لها أبخي. هذا نبدا على الجيدو العالمي. بالنسبة للجيدو في بلادنا المغرب فهو كان الجيدو دخل المغرب في 1946 على يد الفرنسيين. 3 سنوات من بعد 1949 تكريا واحد الكلوب، اول كلوب كيدير الجيدو اللي هو راك.
يعني في كازا، راسينغ البيضاوي. في 1951 كانوا وقعوا 3 ديال الأحداث. 1951 في المغرب. الحدث الأول هو زيارة ماتر كاواشي مع لاسيستون ديالو أوازو للمغرب، يعني كاواشي بلوس أوازو. في 1951 تلعبات أول شامبيونا ولا أول كومبيتيسيون انتر كلوب تلعبات في المغرب، واللي ربحاتها هي الراك. وفي 1951 نيت عرفت تأسيس العصبة المغربية اللي تابعة الجامعة الفرنسية. يعني 3 الأحداث اللي كانوا وقعوا في 1951 إلى غاية 1953 عاد تأسست الجامعة الملكية المغربية للجيد وفنون الحرب، واللي كان الرئيس الأول اللي هو المرحوم بن عمر محمدي. ومن بعد تناوبوا يعني من بعدو 3 رؤساء من بعد، هو الرابع حتى وصل للرئاسة ديال اللي كاين حاليا بروفيسور شفيق الكتاني. هذا بالنسبة للكرياسيون ديال الجودو في المغرب. في 1969 كانت عرفات أول مشاركة المغرب في بطولة العالم. اللي كان شارك في بطولة العالم هو عبد اللطيف الخياط، بعد ما كان هو بطل إفريقيا في 1968. بحكم أنه بطل إفريقيا فكان هو الممثل ديال إفريقيا وديال بطبيعة الحال ديال المغرب في بطولة العالم في 1969. في 1982 كانت عرفات أول مشاركة مغربية للجيدو النسوي في بطولة العالم اللي كانت دارت في فرنسا في باريس، واللي شاركوا فيها 2 ديال البطلات اللي هي لمتوني عواطيف ومامو وفاء. في نفس السنة 1982 عرفات بوحجلي المرحوم بوحجلي تنوما ان اربيتر إجاف، يعني حكم دولي، في حين أن أول حكمة دولية في الصنف الإناث هي لمتوني سهير، وكان بالضبط في 2007. هذه نبذة على التاريخ ديال الجودو العالمي والمغربي. درنا غير ملخص، يعني ما كنجيبش شي حاجه من راسي، انا غير كنبارطاجي معكم. كنشكر يعني كاع الناس اللي كيساندوني، الناس اللي اتصلوا بيا عيطوا ليا شحال معكي وهي حيد هادي بدل هادي. مثلا كاين الناس اللي اتصلوا بيا حسب التصوير فجاوبتهم، قلت لهم انا ما عنديش تليفون، يعني شي تليفون مزيان اللي غنصور مزيان. فوالا تليفون عادي انا كنصور به. الحمد لله الميساج كيوصل. اذا نشوفوا الدرس اللي بغينا نهضروا عليه اليوم، هو ان هاد الرياضه، هاد الجودو هذا، le judo se décompose en 2 mots. يعني ju هي la souplesse, odo هي la voie ou là le chemin. يعني le judo c'est la voie de la souplesse، يعني هو الطريق اللين. هاد الجودو هضرنا عليه، التاريخ ديالو، هضرنا على التعريف ديال قسمنا الكلمه ديال جودو اش كتعني، ما من ناحيه الفلسفيه او الاخلاقيه. فجودو عنده دي برانسيب، عنده مبادئ، وعنده 2 ديال المبادئ. كاينه
كاينه جيتا، كاينه جيتا كيوي هي التعاون والتفاهم المتبادل للوصول إلى سعادة الجميع. وكاينه سيريوكيو زينيو. هذا دوزيام برانسيب اللي هو الاستثمار الاقتصادي للعقل والبدن. يعني الجودو هو داك لابليكاسيون، يعني داك ديال لو مينيموم ديفور افيك ماكسيموم ديفيكاسيتي. كندير شويه ديال الجهد كتكون ليفيكاسيتي كثيره بزاف. هادو المبادئ ديال الجودو. يعني كيعتمد على مبدئين اللي هما التعاون والتفاهم المستمر للوصول إلى سعادة الجميع، والمبدأ الثاني اللي هو الاستثمار الاقتصادي للعقل والبدن. بالنسبة للأسس الأساسيات ديال الجودو، أساسيات ديال شي إنسان باغي يدير الجودو، الحوايج ضروريين في الجودو اللي خصك تبدا بهم. بغيتي دير الجودو اشنو خصك؟ أولا خصك le dojo. Le dojo يعني c'est le lieu où se pratique le judo. يعني المكان اللي كيتمارس فيه رياضة الجودو. مشيتي للجودو الدوجو اشنو خصك؟ خصك لو جودوغي. Le judogi c'est la tenue. وهذاك اللي كنقولوا ليه حنا الكيمونو، في حين ان الكيمونو لبسه يعني تقليديه، بحال بغينا نقولوا حنا الجلابه عندنا، ولا مثلا اللي كيلبسوا العيالات قفطان ولا التكاشات ولا هذا، ولا الجلابه ولا كندوره، هذا هو الكيمونو. اما هو في الاصل اسم ديال لا توني هي جودوغي. اذا عندك دوجو، عندك لاصال، عندك لو جودوغي. لو جودوغي فيه بحال ديال الكاراتيه مي كيكون صحيح، لان فيه الجران وهذا، فيه فاست سروال، وفيه لا سانتور اللي هي اوبي. ابخي درس اخر غنشوفوا العقده ديال السنطه والانواع ديال العقده ديال السنطه كيفاش كتعقد وهذا. عندك لو جودوغي، عندك لاصال، اشنو خصك؟ خصك لو سانسي. سانسي يعني ميمكنش نتا دير جودو بلا بروفيسور. لو سانسي سي لو بروفيسور. عندك لو سانسي، اذا خاصك لو بارتنير اللي غتلعب معاه، البارتنير اللي غادي تلعب معاه. فوالا، اذا لو بارتنير غتلعب معاه. اذا كاين من الاساسيات ديال الجودو كاين لو سالو. لو سالو كاين لو سالو دوبو اللي هو ريتيري، وكاين لو سالو اجونو اللي هو زاري. ريتيري يعني كديرو ملي كتطلع لو دوجو كدير ريتيري، يعني كدير سالو دوبو، كدير لو سالو الاستاذ ديالك، كدير لو سالو البارتنير ديالك، كدير. في حين لو سالو اللي كتكون جماعيه كدار كومبلي من الفوق حتى لتحت، كدير ريتيري وكدير زاري هي لو سالو اجونو. اذا لو سالو كاين لا سيزي. اذا باش دير جودو ضروري لو بارتنير ماشي غتشدو كطيحو، خصك ضروري تشدو. اذا ضروري كاينه لا سيزي. ابخي من بعد لا سيزي ها انت شديتو كلشي، خاصك تكون تعرف لي ريغل دو كوندويت. لي ريغل تعرف القوانين ديال اللعبه. ما يمكنش غادي تجي وغتشد الانسان من وجهه طيحو. فالجيدو راه نقي لواحد الدرجه اللي ما تصورش. يعني ما خصكش تقيسو من وجهه، ما خصكش تشدو من تحت من السنطه، ما خصكش بزاف ديال الحوايج ما خصكش ديرهم.
فوالا اذا خصك تكون تعرف هاد لي ريغل كوندويت. اذا كاين لو دوجو، كاين لو جيدوغي، كاين لو سانسي هو البروفيسور، كاين لو بارتنير، كاين لو سالو، كاينه لا سيزي، كاين لي ريغل دو كوندويت. اذا خاصك ثاني يكون عندك دير اوكيمي او لا لي بريز شوت. اوكيمي هما لي بريز شوت. وكيقول واحد المثل كنقولوا حنا في المغرب، هو كيقول لك اللي ما كيعرفش يطيح عمره ما يعرف يطيح. وحتى هاد اوكيمي فيها واحد الفلسفه. يعني انا انسان ملي كيدخل رياضه الجودو، فاول المسائل اللي كيعرف خصو يتعلم يعرف كيفاش يطيح. ولكن ملي غادي يمشي يلعب، ملي غادي يتعلم ويبغي يلعب بطوله، الى طاح راه خاسر. يعني كنتعلموا كيفاش نطيحوا، في حين الى طحنا راه حنا خاسرين. اذا كنتعلموا نقبلوا الهزيمه. هذه هي الفلسفه ديال اوكيمي. اذا عندنا هنا واحد دوجو، جوج جيدوغي، ثلاثة سensei، ربعة البارتنير، خمسة لو سالو لي تيري، ستة لا سيزي، سبعة لي ريغل دو كوندويت، وثمانية لي هما اوكيمي. هادو هما الاساسيات ديال الجودو. الدرس ساهل هنا. مازال غادي نهضروا على مني غادي تبدا كيفاش تعبد السمطه، غنهضروا على لي تكنيك، غادي نبقاو نهضروا حاجه بحاجه. الجودو راه بحر كبير بزاف، فينا تساعدنا تاح الفرصه. غادي ندير درس كومسا. انا ما كنحسبش راسي احسن من الناس، مي انا كنبارطاجي مع التلاميذ ديالي، مع صحابي، كنبارطاجي داكشي اللي كنعرف وداكشي اللي قريت في لانستيتو ماروكان جودو سبور كومبا. كنبارطاجي اي حاجه تعلمتها، كنبارطاجيها، كنوريها للناس. لان انا ضد الاحتكار. يعني كون كان الجودو تحتكر كون راه بقى في الجابون، كون راه بقى كاع ما جا. الناس جيغورو كانو راه قرا لي لونغ وقرا وهذا باش مشى لاوروبا ونشر جودو. تبارك الله عليكم. كنتمنى تكونوا استفدتوا خي شويه، شي ضروري بنادم يستافد كلشي. درس اخر ان شاء الله. انا غادي نسالي هذا الدرس وغادي ندير حصه ديال اليوم اللي غادي ندير ديال لونطرينمون. غتكون 100% جودو. غنخدم تقريبا واحد 30 مينوت كلها، وتشيكومي ندير شي حاجه ديال لي زيتيرمون. تبارك الله عليكم، وديروا جيم لاباج.